تتخلصي من شعر وجهك كأنك عاملة ليزر، شعر وجهك، شعر جسمك، المنطقة اللي بدك إياها. بس please حبيبتي ما عاد تشيلي شعر دقنك بالملقط لأنه بيعلم. إياكي ترجع تشيلي بالملقط، خصوصي هي المنطقة بيعلم. تمام؟ شوفي، بتجيبي زيت النمل اسمه Amaze Oil، موجود عن الامازون، الاوتو، وين ما بدك بالروابط موجود، فيكي تجيبيه من عند العطار. زيت النمل في وصفة تعمليها مع زيت النمل، بتضيفي معلقة عسل، عصرة ليمونة عليها، بتحطيهم بطواية صغيرة، تمام؟ تحركيهم مع بعض لحتى تشوفيهم صاروا مثل حلاوة السكر. بتضيفي عليهم زيت النمل وبتحطيها على المنطقة اللي بدك تشيلي منها الشعر، بتتركيها لمدة شي ربع ساعة، وبعدين بتجيبي سفنجة صغيرة وبتفركي هاي المنطقة بالكامل. بعد ما بتخلصي بتجيبي زيت النمل وبتحطيها على المكان اللي هو بيطلع فيه شعر، وخصوصي إذا كان شعر قاسي. وشوفي وجهك كيف رح يصير أو جسمك.